السلام عليكم خوتي لا فامي صافا كلشي مزيان. كنتمنى انكم تكونوا بالف خير. تحياتي لكم. عودة لي معكم في واحد الفيديو. اليوم غنطرقوا واحد الموضوع اللي هو موضوع زوين، اللي بزاف ديال المغاربه بغاوني نتكلم على هذا الموضوع، بخصوص الناس اللي كتفكر الهجرة من تركيا. وقالوا لي حاول تعطينا الرأي ديالك والفرق ما بين البحر من طنجة حتى لإسبانيا او الهجرة من تركيا. فاليوم قررت انني نتكلم على هذه القضيه هذه، واخا ما عمرني ما هضرت على هذا الموضوع هذا ديال الهجره من تركيا والفرق ما بين البحر ديال طنجة ولا البر احسن. اعتقد ان البر احسن، فهمت؟ لان تركيا هي كاينه الصعوبات بزاف، فهمتني؟ لان دزنا من هذه المرحله هذه وكانت واحد التجربة الحمد لله اللي كانت فيها معاناة كبيرة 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 جدا، ولكن كنفضل أن أحسن من البحر. لأن إلا كنتي غدير الهجرة من تركيا باش تدخل أوروبا، باش تدخل طاليان ولا باش تدخل شي دولة في أوروبا، ف هنا كيبان لي أنا الأفضل هو البر، يعني الضربة على رجليك، فهمت؟ اما البحر فايلا مشيتي غمرتي براسك ربما ترجع، ربما تجيبها وربما ما ترجعش، يعني بين الحياة والموت كيف ما كنقولوا. اما في تركيا فإلا كاع فقدت الامل راه ممكن باقي عندك الامل انك ترجع لبلادك بالعز، فهمت؟ ولكن في البحر راه تنقولوا الحياة او الموت، تقدر تجيبها ولا ما تجيبهاش. كيف ما كنقولوا في المغرب، ذبحها ولا ربحها، اما ذبحها ولا ربحها. البحر صعيب الدراري، انا هذا هو الراي ديالي، صعيب البحر. وخصوصا دابا حاليا بزاف ديال الناس كيفكروا انهم يهاجروا عن طريق البحر، والبحر من اصعب الرحلات اللي ممكن انك توصل تهاجر فيها في اوروبا. اصعب حاجه هو البحر. واحد الفئه قليله اللي كتجيبها بين البحر، واحد الفئه كثيره اللي كتموت في البحر وما كتعرف لا اخبار ديالهم، ما كيعرفوا عليهم والدين واش ماتوا واش حيين. بزاف ديال الناس ما عرفناهمش واش حيين ولا باقيين، واش كاينين في اوروبا، واش وصلوا، واش دخلوا ولا ما دخلوا، كتعرف عليهم حتى شي اخبار. ف بخصوص تركيا من افضل حاجه اللي ممكن انك اذا كنت كتفكر في الهجره حاول دير تركيا. غير النصائح اللي ممكن نعطيك عليها على الطريق ديال تركيا. فالطريق ديال تركيا كتبغي واحد الانسان يكون قوي، يكون الايمان ديالو قوي، ويكون كيصلي الصلاه ديالو، ويكون جاي معاه الرضا ديال الوالدين. بزاف ديال الناس كيديروا شي اخطاء كيديروها، كيمشيو هذا عند والديهم كيقول لهم حنا راه مسافرين لمراكش، غنمشي نخدم في مراكش وراه غادي لتركيا، وكيتلقى واحد المعاناة كثيرة. لان ديك المعاناة هي الرضا ديال الوالدين. لو كان خديتي الرضا ديال الوالدين ما غاديش تعاني اكثر. فالهجرة ديال تركيا فيها معاناة، ولكن الا كان عندك الرضا ديال الوالدين والرضا ديال الله، فاعتقد ان كاين واحد التخفيف، ضروري غيكون واحد التخفيف. بزاف ديال الدراري رجعوا من تركيا، ملي كتهضر معاه واش كتهضر مع والديك واش هادي، كيقول لك انا ما قلت لوالديا انا مخلوع، ما تقولش لوالديا ما مريضه هادي. نو، بالعكس، خصك تقول لوالديك تاخذ الرضا ديالهم باش ربي يسهل عليك، باش ربي يسهل لك الطريق ديالك. فخوتي الرحله ديال تركيا من تركيا حتى للطاليان فهي ملي كدوز على 5 دول فهي صعيبه شي شويه، ولكن غير ملي كتدخل اليونان
كتولى في الطريق، فهمت. وبالنسبه للناس اللي كتلقى شي واحد عراج ولا شي واحد كيضرو رجليه ولا شي واحد مريض بالروماتيزم، فمن الأحسن يبعد على الطريق هادي لأنها مخدمة فيك، لأن الطريق هادي راه فيها 1500 كيلومتر أو أكثر، أكثر من 1500 كيلومتر، 1500 كيلومتر وكثيرة كاع نقول، على حسب. كاين اللي كيجيبها في التران من في اليونان في ثالونيك، كاين اللي كياخد المركوب، كاين اللي ما عندوش فلوس تقاداو ليه الفلوس كيبقى يكملها على رجليه، كيضرب كيلومترات في كل دولة على حسب. وانا اعتقد ان اكثر من 1500 كيلومتر اللي تقدر تضربها على رجلك. اما بالصعوبات اللي كتلقى في الرحله راه باين، بحال دابا مثلا الصيف فالامور سهله جدا، لان ما كاينش البرد، ما كاينش الشتاء، ما كاينش هادي، غتحرك. ماشي في وقت البرد، وقت البرد راه غتموت بالبرد، مثلا في شهر 11 شهر 9 عفوا شهر 11 شهر 12 شهر 1 شهر 2 شهر 3 هادو خطيك منهم، وياك تفكر انك دير رحله في هاد الشهور هادو بالضبط غادي تموت بالبرد. تركيا كتكون بارده، اليونان كتكون بارده، البانيا تكون بارده، مونتينيغرو بارده، البوسنه بارده، فهمت. وكيكون الثلج، والله العظيم ما نكذبش عليكم، راه كنا كنباتو فوق الثلج كنترعدو لابسين غير نصكم، ولكن صبرنا، فهمت. كي لما كان الصبر ديالك قوي والله ما تجيبها بالله. بزاف ديال الناس كيتخلاو عليهم الدراري في الطريق وكيخلوهم بوحدهم، لان الحرقه راه كتبغي تضرب على راسك، فهمتي. الا مشيتي كاع مع الدراري 4 يقدروا يتخلاو عليك الا كنتي ما كتحركش مزيان وما كتمشيش في الطريق وهادي، فاعذرهم، عذرهم، لان بزاف د الناس كيكون ملي ما كيتمشاش في الطريق ولا شي حاجه كتبقى تستناه في الطريق وهادي حتى كيطيحوكم لابوليس، كيرجعوكم كتطق خارج على دوك 4 الناس ولا 3 الناس، واحد كيصدق مطيح 3 الناس ولا 4. هادشي علاش كنقول لبنادم اللي غادي يدير الرحله ديال تركيا خصو يعرف باللي تابعك 1500 كيلومتر على رجليك، هادي بدون نقاش بلا ما نتناقشوا عليها. يعرف باللي انك راه غادي تطلع فوق الجبال وغتطلع والهبطات وغتبات في الخلا وبزاف د الحوايج غيوقعوا، وغادي تجلس بالجوع واحد يومين ولا 3 ايام، ما غاديش تلقى الماكله، واحد الوقيته ما غاديش تشرب يومين، فهمتي، ما غتلقاش الماء. يعني هاد الامور هادي خصك تكون على بالك. راه كاين بزاف د الناس ديال اليوتيوبر كيهضروا في هادشي ولكن ما كيعاودوش المعاناه ديال الهجره من تركيا حتى لاوروبا، ما كيعاودوش. كيقول لك لا راه ساهله الطريق وهادي، عاد تمشى هنا دير ماب في التليفون جي بي اس وغادي وتحرك. ولكن المعاناه اللي كاينين داخل في هادي راه معاناه نيت اخويا. راه غتجي واحد الوقيته تولي تقول اخ من هاد اوروبا كاع، رجعي لبلادي الا فقدتي الامان، وعلى الاقل بعدا الا فقدتي الامان ممكن ترجع لبلادي، ممكن ترجع لبلادي، ماشي بحال الا مشيتي عن طريق البحر ربحه ولا ذبحه، جيبها او ولا تموت. ف كنتمنى هاد الرسالة هادي توصل لجميع الناس اللي كيفكروا عن طريق الهجرة عن طريق البحر، لأن البحر صعيب شي شوية، صعيب بزاف. ملي كندخلو لي باج ديال الهجرة أغلبية كنتلاقاو الناس دايرين جروبات كيهضروا على يدخلوا معانا الجروب. رحنا دايرين واحد الجروب ديال الحرقة من طنجة في الباطو. فنصيحة لكم الخوت، ابعدوا على الفكرة ديال البحر. الا كنت خدام عندك شي خدمة حاول تدفع فيزا، كنتي بيطالي وما كنتيش خدام حاول تفكر عن طريق تركيا تجمع الفلوس. دير في بالك بان الرحلة ديال تركيا راه بزاف ديال الناس ما كيعاودوش الحقيقة، ما كيقولوش الحقيقة. راه بزاف ديال الناس في يوتيوبر كيكذبوا على الدراري وما كيعاودوش الحقيقة. راه اهم حاجة في هذه الرحلات هي الفلوس.
والفلوس ما ديهاش معاك كامله. وتركيا على الاقل تخصك 500 اورو تجيب لها البيي ديال الطياره. البيي ديال الطياره عندك 4000 درهم، ما بين 4000 درهم و 5000 درهم. 500 اورو خاصك ديها معاك لتركيا، وتكون عندك مليون ونص، مليون ونص او لا مليون تعطيه شي واحد في اوروبا. علاش تعطيه شي واحد في اوروبا؟ لان الفلوس راه ما بقات كتخرج. راه داروا واحد الوقت من شهر 9 حتى لشهر 3 داروا الفلوس من المغرب تخرج لتركيا للطاليان وهادي. دابا راه ما بقاش. باش نجيكم من الاخر، دابا يعني الا كان عندك شي خالك في فرنسا ولا عندك شي خالك في طاليان ولا عمك ولا خوك ولا شي واحد كتثق فيه مزيان، صيفط ليه مليون خليه عنده ابار، ودي معاك 500 اورو الا غادي لتركيا. هادشي بلا البيي ديال الطياره. الفلوس هما اهم حاجه، هما اللي غيوصلوك. راه ما يعقلش عليك حتى شي واحد تقول لا راه غنمشي مع صحابي، هذا غيدي 3 المليون ولا هذا غيدي 2 المليون وانا نديها 500 اورو برك عليا، الا خصاتني شي حاجه راه غيعاونني صاحبي. والله لا عقل عليك شي واحد. غادي يجيك من الاخر. وهذا الشيء راه عانيتو انا بزاف. ولا زيد تسولني انا شحال ديت معايا لتركيا، والله ما تيقني بالله. ديت معايا 200 اورو. 200 اورو اللي ديت معايا، ولكن كنت كابابل. كنت كنسوفي راسي عند التوارك. انا كندخل من هنا كنمشي للجامع كنسوفي راسي، فهمتي. نهار دخلت اليونان صيفطت لي اختي 300 اورو. واحد السيده من فرنسا قالت لي راه ندوز ديك الفلوس من المغرب وصيفط لي 300 اورو. عطاتني 300 اورو. مونتينيغرو خديت 100 اورو. وفي البانيا كذلك. البانيا عفوا، اليونان 300 اورو، البانيا 100 اورو، مونتينيغرو 100 اورو. البوسنه ما خديت والو. هادشي اللي صيفطوا لي مالينتا. هادشي علاش تنقول لك انايا خلي 1 مليون نخليه لشي واحد اخر. 1 مليون نخليه ابار عند شي واحد في الفاميلا ديالك كاين في اوروبا في فرنسا باش يصيفط لك. لان الفلوس ما غتخرجش من المغرب. ولا خليتيها عند امك في المغرب ولا خليتيها عند خوك في المغرب راه ما غاديش تخرج، غادي توحل. خصك شي واحد ضروري يكون في اوروبا باش يصيفط لك لتركيا، يصيفط لك اليونان، يصيفط لك البانيا، يصيفط لك مونتينيغرو. اما البوسنه راه الحراقه عارفين اللي دازو على الطريق ديال تركيا، عارفين الحراقه كيسوفريوهم بوحدهم. كيمشي كيزقر من هنا من هنا من هنا. البوسنيه الله عمرها دار توقف عليه ما يردها تكفيك، ما يردها تكفيك. يعطيك 3 اورو. هما عندهم المارك، يعطيك 3 مارك 4 مارك 5 مارك. وكتجمع ديك الفلوس تاع النهار كامل. الا بقيتي دير بحال هكا راه غتجمع 300 اورو 200 اورو. كنعرف حراقه اقسم بالله العظيم الا خليتهم، وباقيين دابا لحد الان باقي واحدين في البوسنه كيدبروا 200 اورو 300 اورو في النهار. في الزقير ماشي شي حاجه يعني. كيزقر، كيوقف في ستوب وكيزقر على راسو. والله الا باقيين بزاف ديال الدراري اللي خليتهم في تركيا راه هما باقيين في البوسنه حاسين، وسبقوني وراهم باقي في البوسنه وباقيين كيديروا هكا وباقيين كيزقروا هكا. واغلبيه ديالهم هادو كتلقاهم حشيشيه، كتلقاهم تقرقبوا الفانيد وهادي، فهمتي. عاجباهم البوسنه، فهمتي. مباغينش يجيو هنا للطاليان، حيت انا الطاليان ما جيتو لقاو عندك القرقوبي ولا مقرقبوا الفانيد اذا قرقبوك نيت البلاد ديالي. داكشي اللي بغاو هما لقاو الراحه ديالهم في البوسنه، فهمت. البوسنيين ما كيهضروش، كيتقرقبوا كياكلوا الفانيد موجود تما. الفانيد موجود، الفانيد القرقوب موجود في البوسنه. بزاف الناس المبليه اللي عفوا عليهم لقاو الراحه ديالهم تما. وراه باقي كاين اللي تلقى تما 4 سنين وهو جالس في البوسنه، 3 سنين وهو جالس في البوسنه. الدراري اللي سبقوني لتركيا يسبقوني للبوسنه وخلوني انا في تركيا وراهم باقي في البوسنه، وانا وصلت للطاليان وهما باقيين تما. ودابا راه كاين اللي عنده تما عامين 3 سنين. الوغ الدراري بالنسبه للناس اللي غيقولوا لي على كرواتيا كيفاش غادي تدخل كرواتيا من البوسنه، فهمت. كرواتيا من البوسنه خوتي الرموك. راه هضرت لكم في الفيديو اللي قبل، وضحت لكم وعطيتكم الضرابي، وورينا لكم الدري اللي ضرب في الرموكه.
ولا باه 3 ايام دابا هادي. هو دابا راه كاين في فينيس. هضر معايا البارح قال لي بغيت نجي عندك هنا وهنا. قلت ليه قول المالين دار ديالك يصيفطوا لك الفلوس وقطع في الكار وزينه مرحبا بك. هذا ما كان. الناس اللي باغا الضربه ديال البوسنه والناس اللي كيكتبوا لي كومونتير الضربه ديال البوسنه، حاول دخل القناه ديالنا في يوتيوب. راه كاينين فيديوهات حطيناهم تما وورينا لكم الضرب في كاينين كل نقطه اكثر من 30 ضربه عباد الله وريتها لكم، ديال الرميك ديال الكيران وديال لي باركينغ وديال الباحات الاستراحه في لوطوروت، كلشي وريتهم لكم البلاصه اللي كيكونوا فيهم الرميك. دخل دير محاوله قلب فهمتي. كنشوف واحد الفئه ديال الناس معكازه فهمتي، كتبغيني انا نجبد لك الليان ونصيفطو لك. علاش انت ما ديرش محاوله؟ راه 150 فيديو اللي عندي في القناه، راه هذا 151. هذا الفيديو اللي غيتلاح دابا في يوتيوب راه 151 دابا. راه جميع المعلومات هضرنا عليهم. ديال تركيا ورينا لكم الطريق ديال تركيا اليونان، من اليونان لالبانيا، الطريق ديال من البانيا مونتينيغرو، من مونتينيغرو لبوسنا، ورينا لكم كلشي. يعني غير شي حاجه الا ما درتهاش راه كيفكرني بنادم فيها كيكتب شي كومونتير كندير عليها فيديو. بحال هادو الفيديو دابا. والدراري هضروا ليا قالوا لي حاول تهضر لنا الناس اللي كاينين في المغرب، ماشي اللي في تركيا، الناس اللي كاينين في المغرب باغيين يديروا الرحله وقالوا لنا عطينا الراي ديالك والفرق ما بين البحر وما بين تركيا. والراي ديالي راه قلت لكم هو هذا، راه واضح. الو اخوتي، تحياتي لكم ونهاركم مبروك. كنتمنى ان هذه المعلومات حول الهجره من تركيا تكون مفيده ونصائح مفيده بالنسبه للناس اللي غيقول لي اش غندي معايا لتركيا. دي معاك تليفون ديالك، دي معاك باور يكون مليح، باور يكون ديال بصح ديال الطريق، تكون قاري الماب الجي بي اس تكون حافظه وقاري، بلا ما تقول لي راه غنمشي مع صاحبي هو كيعرف ليه. لا، خصك تعرف ليه انت خصك تعرف الماب، خصك تعرف الجي بي اس، تعرف كيفاش تمشي في الطريق. جرب في الدروبه. تشاو اميكو، فهمتي؟ جرب في الدروبه، الدرب ديالكم في الحي ديالك، هز التليفون ديالك ودور من هاد الزنقه. قول مثلا غنمشي للمرجان مثلا، وحط عليه النقطه وبقى غادي وتبع مع التليفون تتعلم ليه دقه دقه. راه كيقول لك درجه درجه لو بغيتي توصل، فهمتي؟ ثانيا بغيتي تعرف شي حاجه راه غتوصل ليها. بغيتي توصل لشي حاجه عندك الحلم ديالها وعندك الرغبه ديالها ولا تتوصل لها بالله. بغيتي تتعلم شي حاجه راه غادي تتعلمها. دابا حنا جينا هنا للطاليان، ما كانش عندنا اللغه ديال الطاليان، ولكن كنا كندخلوا اليوتيوب وتنقراو وتنشوفوا الدروس وتنتعلموا وتنخدموا الودن ديالنا. كنجلس حدا شي طالياني وتنسمع اش كيقول، هادي كنجلس مع مغربي كيهضر مع طالياني، فهمتي؟ كنعرف المغربي شنو كيقول وكنعرف الطالياني شنو كيقول، وكنبدا ندخل كلمه كلمه كلمه. واحد الوقيته مبقيت كنحاسب حتى شي واحد، وليت معتمد على راسي. كنخدم في الفلاحه كيهضر معايا باترون نورمال. الا ما عرفت شي حاجه كنمشي نقلب في التليفون، كلشي عندك في التليفون. كتمشي كدير لها الترجمه كتفهمها كتعرف شنو قال لك ودقه دقه. وحاجه اخرى اللي غتنفعك في الطريق هي اللغه ديال لونجلي. نفعتني بزاف في لونجلي، نفعتني في تركيا، نفعتني في اليونان، نفعتني في البانيا، نفعتني في مونتينيغرو، نفعتني في البوسنه. لغه لونجلي هي اللغه العالميه ولا اللغه الرسميه. هذه اللي عندك راه غتنفعك في الطريق. الوغ ما طولت عليكم هذا الفيديو. ولا خاصكم شي حاجه باغيين تعرفوها على تركيا ولا شي معلومات على تركيا، حطوا لي كومونتير ديالك. بغيتي تدخل معنا الجروب ديال الهجرة من تركيا، مرحبا بك. حط النمرة ديالك في كومونتير خليها، وحنا غادي نهز النمرة ديالك وغادي ندخلك معايا في الجروب باش تكون الافادة. والناس اللي باغيين يهاجروا ربما تتعرف على شي صديق يكون وافي، يكون ملي تكون فاهم معاه تقدر تمشي انت وياه، فهمتي؟ كاين الجروب مختص ديال الجروب ديال من الهجرة لتركيا، فيه الناس اللي باغيين اللي كيفكروا انهم يمشوا من بعد هاد كورونا هادي، وكيحاولوا يديروا المخططات ديالهم، كيحاولوا يديروا المهم كيوجدوا. يعني بنادم كيوجد باش من هنا لشهر 8 غادي يتحلوا المطارات ان شاء الله باذن الله. كاين بزاف ديال الناس غادي يضربوا في شهر 8 وفي شهر 9 قبل ما يتحرك البرد، حتى لو وصل شهر 11 راه لفان البرد. يعني خاصك تتحرك في شهر 8.
الا كنتي معول لا عندك الفلوس صحيحة، عندك شي 2 المليون، 1 المليون تصيفطو لبرا، ومليون تقطع بيه الطيارة، و500 أورو يجيبها معاك لتركيا، وما تجلس في تركيا. جلس في تركيا من الطيارة من المطار ما تكريش، كري واحد الليلة في الأوتيل ولا 2 ليلات في الأوتيل، ارتاح، عمر الكارطة ديالك بالماكلة، الباور ديالك، التليفون، المسائل ديالك اللي غتحتاجها في الرحلة، انت راك عارف اشنو غتحتاج، الماكلة اللي ممكن غتاكلها راك عارف الناس شنو كياكلوا في الطريق، راه باين كياكلوا كيدو معاهم غير الزبيب والتمر والسكلاط، يعني شي حاجة اللي هي خفيفة، وشي حاجة اللي مفيدة للصحة وكتعطيك الطاقة انك باش تحرك وتضرب الطريق مزيان، فهمت؟ هادو راه باين، فهمت؟ الو اخوتي، اللي عندك شي كومونتير مهم باغي احطو ليا، وممكن نشرح لك في الفيديو اخر، نجاوب لك عليه في الفيديو اخر نتاع اللي غيكون جاي. بغيتي تدخل معنا الجروب اخويا مرحبا بك، حط النمرة ديالك وغادي نهزها وغادي ندخلك معنا الجروب. كاينين خوتك تما ممكن تستافد معاهم، ممكن تتعلم معاهم، ممكن دير خطة معاهم وتتعرف عليهم، بس انت الا بغيتي تجي لتركيا تجي معاهم، وربي يسهل على الجميع والله يوفقكم اخوتي، وتحياتي لكم والله يعاونكم.